يقول يا مسترين الهرج لا اسمع ولا اجيب، تريحوا من فضلكم واسمحوا لي، تريحوا لا تلاحظون المشاهيب، على الردى ماني شفوق عجولي، بالعقل والصبر رد بالنفس تاديب، ولا لها مدة تصول وتجولي، خلج ترازم في سياج المحاديب، ما فيهن اللي بالعقال معقول، يشد وطية زور من شم خنيب، اللي ضاع مفعول الحيل والحلولي، أنا لقلت رتب القول ترتيب حتى يجي سين على فك قولي، اللي ارسلت الافكار القريحه مناديب، ترايعا من عقب ما هنجفولي، لكن مالي من وراها مكاسيب، لو كان عشاق القشر صف قولي، ما مستفيد الا العدو ولا جانيب، ولاني مطيع مزرجعين الطبولي، خليتها تعطي فجوج مجاديب، جربا تجود في رسنها مهبولي، والله لجنب دام لي درب تجنيب، من شرهة حشام الرفاقه خجولي، لو انها.